السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في الحلقة 22 من سلسلة نتاع نجمع 20000 درهم في مده ديال 60 يوم. صراحة بغيت نقول لكم يسمحوا لي بزاف في هذا الفيديو هذا، حيت صراحة ما فيهش بزاف، كنت ما صورتش فيه بزاف. علاش؟ حيت صراحة كنت عييت شي شوية بالطريق، وزيد عليها كنت كنفكر كنقول كنت دي فكرة انني غنصور، فهمتي، شي محتوى اللي مزيان تمايا. وصلت تفاجات بان داكشي ما كاين، ماشي هو داكشي اللي بغيت. Mais الحمد لله ما عليناش. صراحة الحاجة اللي بقات فيا ولا اللي ما حملتش هي انني ما صورت لكم والو، هادشي اللي بقى فيا. ماشي اما انا راه ما عنديش مشكل نمشي ونعاود نرجع، ما كاينش الاشكال. الحاجة الوحيدة اللي ما بغيتش هي انني نمشي وقلت لكم بلي راه غادي يكونوا des produits تما اللي مزيانين اللي غنقدروا مثلا نستافدوا منهم، فهمتي. حتى انا داكشي اللي تسوق او اللي شفت هنايا، سمحوا لنا على الصداع، donc ما غاديش نمونطي هاد الفيديو نخليه بحال هكا. ما عليناش. بالنسبة للصراحه داكشي اللي شفت انايا كنت كنقول راه غادي يكون شي حوايج اللي كبار، شي حوايج اللي كتار، مثلا برودويات كتار غادي بحال داكشي اللي كتفرج في فيديو مثلا في شي مول في الشينوا كتلقى داكشي كتير، ما كتلقى حتى حاجة، فهمتي. ما لقيت والو تقريبا، كلشي ما شنو داكشي ما مستافدينش منه. هادشي علاش صراحة ما عرفت، كنت كنقول ما بلانش، فهمتي. انا كنت كنقول غادي نلقى تما ما نصور، كنت كنقول بعدا غادي نجمع واحد 3 ولا 4 د الفيديوهات، كنت كنقول لا غنصاوب فيديو طويل على الاقل. mais فاش وصلنا لتما لقيت داكشي حتى حاجة ما كاينه، mais الحمد لله ماشي مشكل. ان شاء الله باذن الله نعوضوها من هنا لقدام. من هذا الفيديو هذا صراحة غادي نحاول انني نبدا نطول الفيديوهات بزاف، زعما نطول في المدة ديالهم، نحاول انني نبدا vraiment التحدي هذا ان شاء الله. هادشي اللي كاين الاخوان. صراحة انا في هذا الفيديو هذا بغيت غير نقول لكم هادشي، حيت صراحة بزاف نتاع الناس كيسيبورطيو هاد السلسلة هادي، ما بغيتش نخيب الامل ديالهم. صراحة الطيحه اللي طحت بدلات بزاف ديال الحوايج، كما كان قال واحد، كما كانت قال في واحد ال commentaire بان حتى حاجة ما كتمشي كما كتبغيها ولا كما كتخطط ليها في الاول. الحاجة الوحيدة اللي غنقولوا هي الحمد لله. الحاجة اللي vraiment صراحة كديرونجي واحد شي شوية هي انني ما كان الناس اللي تيقين فيا ما داير لهمش واحد المحتوى اللي باغيين يشوفوا، فهمتي.